والله لا تحزن على بعض الناس قد يصلي عشرات السنين وربما لا تقبل له صلاة، وربما لا يعرف ولا يخشع في صلاته ولا يستفيد، وربما يذهب إلى الحج ولا يحسن عبادته، وهكذا في الصوم، وهكذا في العلاقات. تجد بعض الناس مقصر في الحقوق الأسرية والواجبات وفي تربية أولاده بسبب عدم تفقهه في الدين ومعرفة الواجبات ومعرفة ما له وما عليه. فالتفقه في الدين هذا شأنه عظيم، من أسباب السعادة في الدنيا والفوز والفلاح في الآخرة، لأن الله تبارك وتعالى كما قال جل وعلا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال العلماء: درجات في الدنيا والآخرة. قال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. والمقصود من الحديث من يرد الله به خيرا عظيما، وخيرا على خير، وخيرا في الدنيا والآخرة، كل ذلك يحصل بالتفقه في الدين. فالواجب أن نتفقه وأن نعرف وأن نقرأ، ولا نحرم أنفسنا هذا الفضل العظيم وهذه البركة من بركات العلم، من قراءة القرآن، من التدبر، من معرفة الأحاديث النبوية، من التفقه في الدين، من معرفة الحقوق والواجبات. فهذا أمر لا بد منه، ونسأل الله عز وجل أن يفقهنا جميعا في الدين واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، والحمد لله رب العالمين.